نروح. بتدافعوا عني؟ بدك ولا لا؟ شو راح اعمل؟ بتدافع عني؟ يلا اعطيني هديك. يعني هديك؟ هديك. طب اعطيني. لا اعطيني هديك وانا بطلع. ما صدقك يا هوا يا هوا. شو جايبه هون؟ طيب بسحب الميش بدرس إذا بتنيم حط راسك. طب اعطيني. أنا بدي هيك هيك، أنا بدي اعطيني ثاني. ما بتحرك ما بتحرك ما بتحرك إذا ما امسك ايدي. لا أنا ما بمسك شيء. شفت؟ شو هسه بنزله؟ لا أنا ما عجبني هيك. وليه وليه؟ Oh my God. لا مش هيك، ما اتحرك، مش هيك، من هون. مين؟ اكيد خولة. ما بتحرك. خولة؟ ايه. كيف خولة على ما بتحرك ما بتحرك ما بتحرك. اي ما والله ما بتحرك. لا ما بتحرك ما بتحرك. اعمل هيك للعسل رايح ينتهي. العسل؟ ايه هلا. لا لا هلا. خلصتي؟ تعالي تعالي معي. بدي احكي مع ماما. ايه مرحبا. انت بتقعد انا بوقف. والله.